السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما وعدتكم وقلت لكم واحد السيدة اللي spéciale في بور، ماشي كفوزي. معليش. خدامه المعقول. معليش. spéciale في برماج ديال الشلوح ان شاء الله، وغادي نشدو معكم en détail. هيا معنا السيدة فوزيه ان شاء الله. والمهم انا غادي بلا ما نطول عليكم الفيديو بالمقدمات الطوال، هيا غادي نشد معكم كل شيء ان شاء الله. ونبداو بالعطريه هي الاولى، ياك؟ بالعطريه هي الاولى، يلا بسم الله. عندنا جوج كصاعي. جوج كصاعي. جوج كصاعي بورماش ان شاء الله الرحمن الرحيم. غناخذوا 4 ديال المعالق كبار ديال سكينجبير. هانتوما، واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. هادو جوج كصاعي. جوج كصاعي، واللي بغى كسعة غادي ينقص. يعني غادي يدير النص. اي. نتوما غنديرو 3 د المعالق البزار. ها واحد، البزار. ها جوج، ها ثلاثة. شوفوا المعالق راه معامرين، والمعلقه الكبيرة ماشي ديك المتوسطه. خصو التبزير، ماشي خصو غير البزار. غناخذو خرقوم جوج معالق. الخرقوم. شوية حلوين. هاد العطريه البنات راه مطحونه على اليد. شوفوا المعالق راها عامرة المعلقه، ماشي درتي جوج عامرين. جوج عامرين. كاينه الضويمه الزعفران، كاين الملون. شحال من وحده كديري؟ جوج؟ أربعة. أربعة. هانتي دابا غنزيدو ضمه الزعفران. دارت 4 ديال ضويمات الزعفران. كما قلتي يا فوزيه، دابا شنو غديري؟ البصله؟ شنو غديري؟ لا، البصله حتى نشرملو، نخليه يرقد، يشرب بزيرتو شوية واحد ربع ساعة. وغادي نقي الثومه ونقي البصله ونقي المعدنوس. البصله غندير غير جوج. غير جوج في النصيب. غير جوج في النصيب. ها انتم البنات تقول لكم غير جوج في النصيب. لحقاش باش ما تدخليش البصله في وسط الدجاج. قال لك ما تدخلش. باش كيشرب الدجاج ترميلتو. فاش يتحيد الدجاج عاد غنزيد البصله، والبصله ما غنديرهاش في الطاوه، غنديرها في الكوكوط وطبيزيره شوية، لحقاش البصله فاش كترميها في المرقه البصله كتطلق الماء، ما كتخليش الطبزيره على حقيقتها. مرقتها قاصحة. فهمتي؟ البصله كتطلق الماء باش ما يعني البصله بوحديتها. بوحدها. وغادي نوريكم الطريقة إن شاء وسيروا الله. نيشان. غادي دير الماء دابا. ما غنديرش الملحة، ربما تجي تشرب الملحة راني بزاف. درت لك الملحة البارح. نخلطوا دابا هكا. كنهزو الدجاج نشربو. دابا صافي، كتشربو. كنشربو وكنستفو. صافي عادي. ملي غادي ندير شي حاجة غادي نديرها. كنزيدو الزعفران الملوين باش يطلق لنا اللون. باش كيعطي داك اللوين زوين، ولا ديك الضويمه راه ما تتعطيش انا اللون. نعطي غير المذاق بحال الزعفران الحار. شي طيب. ها انتم البنات شوفوا كي تتبان الصراحة من اللون باين. دابا شنو غتزيدي يا فوزيه؟ دابا غادي نخليه يشرب شوية بعدا. غتخليه يشرب. يشرب شوية بينما نقي الثومه ونقي البصله ونقي المعدنوس ونوريكم. غتنقي الثومه والبصله والمعدنوس وها حنا معاكم. دابا هنا راه ما هزاتش ليها الطنجره، عندي 6 د الفرارج، غدير جوج 4 هنا وغادي جوج ديرهم في شي بلايصه اخرى. دابا غنزيد راس الحانوت. هانت عندي 3 د المعالق. شوفوا البنات راس الحانوت. ها جوج. هذا راه مطحون على اليد. ها 3. ديال بني ملال، الريحة يا سلام. 3. وغندير السمن. الزيت ما غنديرهاش. حتى تغلى وتغلى وتغلى بين ما تشرب بزيتها. عاد غنديرو الزيت البلدية. الزيت البلدية قالت ما الرومية لا. من نهائيا. لا، الرومية غنديروها في الملوي. ايوا صافي. باش ما تضرهمش، باش لي كلام ما تضرهمش. سمعتوا البنات قال لكم هنا غدير السمن، غدير واحد المعلقة د السمن. وبالنسبة للزيت البلدية قال لك غدير غير الزيت، ولكن ماشي دابا، منين تبغي ديرها ان شاء الله انا غنوريكم. ها هي البنات من بعد ما طبخ لنا الدجاج ياك فوزيه. ها هو. الثومه. شوفوا الثومه، ها انتم شحال تكون هنا؟ تكون جوج ريوس. جوج ريوس كبارين، راه شفتها دارتهم جوج ريوس كبار. وهنا جوج بصلات مشلطات، هذا المعدنوس، وهنا جوج بصلات مشلطين. غتزيدي شي ما ولا صافي؟ غنزيد. راه باقا ما دابا دارتش شفت الزيت. الزيت. باقا ما دارتش واش ندير الماء الزيت. بزاف؟ الزيت مازال، الزيت مازال. الزيت مازال ما دارتوش لحد الان، راه باقي. شوفوا البنات يا سلام كتتبان المرقه واعرة الصراحة. الله يعطيك الصحة فوزيه. ياك هانيه تدوزي معايا. ماشي مشكل اختي. هانيه. ماشي مشكل. راه قلت ليها واش تباني، قالت لك نبان عادي. عطيني شي خطي باش نتق، باش يكون لا كاين شي ما ولا شي دم يخرج. واخا. باش قلت لك نمرق. عادي تدوزي. عادي. ما كاين حتى مشكل. ما كاين مشكل. دابا غتثقبيه. ولا كان شي ما يخرج، لا كان شي دم يخرج، لا كان هو باش يدخلوا الطياب ياك. خد بزيرة. في الشيف فوزيه راني اقترحت على البنات، قلت لهم راه غادي تجي واحد السيدة spéciale في البرماج، قلت لهم قديمة في ال domaine ياك، وقلت لهم واش تبغيوني نشد معاكم برماش، وجاو الكومونتيرات كثارين قال لك بغاو الطيابي، ودابا ياك خص. ايوا ان شاء الله راه كل شيء كتعطي لكم. شوفوا مسكينه كتقول لي شي حاجة وكتقول لي هذه راه خصك تقوليها للبنات. ضروري. باش ينجح معاهم ياك، باش يجي بحال الناس بحالي انا اللي درتو لهم. ايوا تبارك الله عليك. هذه اختي راه شلحه برماش الشلح ياك. ها واللي بغات تولد. اللي بغات تولد تاكل برماش. يلا تبارك الله عليك. دابا هي كتنقي البصله. غنقيها وغنديرها في الكوكوط، ندير شوية ديال التبزير باش ما تجيش زعره، ومن بعد غنعاود لكم شوية. وجوج كصاعي شحال خصها ديال؟ 4 كيلو د البصله. 4 كيلو د البصله. لحقاش البصله هي برماش. اييه. كدوزي مع البصله مع الملوي وانتم تشوفوا الطريقة. كديريها رقيقه. شوفوا البنات رقيق. كنديرها في الكوكوط مع شوية ديال التبزيره، ملي كنحيد الدجاج كنرميها هي والكاشيره والمزاود والثومه وغتشوفوا ان شاء الله نتوما معانا. دابا ترمي شوية د الحلبة والزيت. والزيت دابا شوفوا شحال الحلبة غير شوية، حيت مازال ديرها في كاسرونه. ان شاء الله انتم رمات غير شوية دابا باش يطلق المذاق. والزيت. دابا غدير الزيت البلدية دابا. ها انتم خصيها نزيدك بارك. ها انتم راه تقريبا شي كاس ونص بحال هكا. الميزان. الله يسهل عليك. امين. تبارك الله عليك فوزيه، باين هادشي واعر غزال. وما شهيناكم. مازال عاد. ياكي. مازال. دابا زيتي المرقه. غير شوية، غير باش ما تجيش البصله تاعها. ودرتيها في البصله. صافي شوية الماء وشوية الملحة وصافي. صافي وتسدي عليها. صافي. ها انتم البنات وصلنا لمن؟ كاشيره. كاشيره. يلا. ناخذ المعدنوس بعدا. ها المعدنوس. شحال درتيه؟ جوج قبطات. حيت جوج طبالي، جوج قطعات. اي جوج قطعات فيهم جوج. اي. كيلو غير قطعه وحده. ها انتم غير المعدنوس بوحدو. المعدنوس بوحدو والثومه. غنطحنوه. ها الثومه. ها الثومه. الثومه انت بغيتي ما ياكي. بغيتي وحده ديريها بغيتي. وشنو هنا دايرة لنا؟ دايرة الكبده قطعتها. قطعات الكبده والثومه. هادو داك حارين تنوصلوهم وغادي نوريكم ان شاء الله. طحني. ها انتم البنات راه ماشي مدعوق بزاف. ماشي مدعوق بزاف. يلا سير. نخويها هنايا. مازال غادي طيب. مازال ديري في شي ميكه ياك. ضروري نوريو الخويه كي دايرة. غناخدو الكبده ما كنسلقوها ما والو. ما مسلوقة ما والو، خضرة. خضرة باش كتجي. اييه. كناخدو معلقه سكينجبير كبيرة. معلقه غير صغيرة وعامره. شوفوا البنات عامرة. سكينجبير راس الحانون. معلقه هي صغيرة. البزار هذا راه فيه الابيض وهذا راه مخلط. يجي حار بنين. ندير لك السودانية ولا بلاش؟ حتى السودانية البنات انا غنجبدها لها. ندير الخرقوم. غنديرو دابا شوية السودانية والشاونيه باش ما تجيش خضرا. حميره. انا نجيبها. البنات الدجاج بحال اللي محمر، جا واعر صراحة عجبني. شوفوا هي حيداتو وخلاتو يبرد. صافي نزيدو شوية السودانية. نكملوا هذا. كاين اللي ما كياكلش. هذه السودانية. غير ديري لنا اختي حار، مالنا ديري لنا حار. ايوا كتشرب. هكاك. كنديرو حميره. عرفتي علاش؟ باش ما يجيش داكشي خضر. الشاونيه تيقولوا هما هنا، حنا التحميره. صافي. غنديروا البيض. دابا البيض ياكي. البيض حبيبه ديالي، كل ما كثرتي البيض كل ما مزيان. ياكي كتجي شاده. ها باش ما تجيش مرخيه. لا ما تجيش مفرشه. ها 3 ها 4. داكشي على حساب. نشوف. اييه. هانتوما غتزيدو هكا. تخلطي بيدك مزيان. باركه دودة. صافي ما كديروا والو دابا صافي. غنديرها فيها شي 4 كاشيرات. اللي بغا يولد. لا اختي باركه عندنا، اللي بغا يولد الله يسهل عليه. نديرو هكا كتخلط التوابل كامل باش تتخلط. التوابل كامل. كاين اللي تيدير فيها الكاشير العادي؟ لا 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 كتجي غير صحية. داك التحميره ما ديروش بزاف. غير باش تغير لي غير اللون. دابا غادي ناخذ ميكات وغادي نوريكم الطوية. هنا زادت داك الفروج اللي كان بقى لنا قبيلة وخلات نفس المرقه، والبصله درناها في الكوكوط. ياك يا فوزيه؟ صافي. هانتوما خصكم تحركوه ما يلصقش. باش ما يلصقش غير كدور. فيها الزيت، ها هو راه طايب، راه غيزيد غير شوية. غيزيد شوية تحيديه صافي. والمرقه اش غديري لها؟ ملي غنحيدو عاد غنرمي بصله والثومه مزاود وكاشير يكمل الطياب هنا. صافي حنا معاكم ان شاء الله. كتكون غاطو فوق منه باش كيشرب. ضروري كدير فوق من الدجاج، حتى الاولاني دارت لي بحال هكا. كتهز واحد القياس، ياك كتهزي غير القياس واحد 3 الحفينات هكا. كديري لها دوري عندي بحال هكا هكا. تشد راسها مزيان، تشد بلاصتها. تتشد بلاصتها. ديرو هكا باش ديرو لتحت، كديرو جوج يدين ها هكا، ديرو هكا نتوما غاديو كطلعو هكا، كتجيو لهنا كتقطعو شوية باش تحزمو. هانتو هكا كتجيو لهذا الراس كتحزمو هي بيدكم وحدها، هيك شوية كتحزمو مزيان باش ما يتحلش. كتحزمو كتجيو لهنا. دابا هنا فين كاينه الخدمة؟ هنا فين غادي تاخدي لها الفورمة؟ كديروها بيديكم هكا. غنقيس داك البيض غادي يجمع. تبارك الله. شوفوا راه هاي زعما ماشي مرخوفه ولا شفتوا. كتحزمو هكا. كتقطعوا هاد الزائد هكا، كتقطعوا هاد الزائد باش ما تشربكمش المريقه. اييه. هانتوما كتجيبوها هنايا. ها هما شوفوا صوبات هنا ومازال وحيده ياك. شوفوا finition نيت. ها انتم راه كديروا ميكا هكا باش ما تزعلكش ميكا، كتخويو هاد الشويه اللي بقى، الشويه اللي بقات. نعاودكم غير الطوية باش تحفظوها. خلي داك ترميها تشد l'équilibre ديالها، بقى صغيرة ها، بقى غير شوية غادي نلعب بها. كتشدوها هكا في الجنب طويل، هانتوما كطويو هكا هكا، كتجيو لهنايا كتقطعوا واحد الطريف باش تعقدو. هانتوما تقسموا هذا على جوج، ها هو على جوج، كديروا هكا، كتجيو لهنا وشدوا واحد، هانتوما كتجيو لهنايا وكتزيروها، هذه جاية صغيرة بحال هكا ثاني، وكتحزمي. كتحزمي باش صافي، وكتقطعي الزائد. صافي كتقطعي الزائد باش ما يشربش المرقه. اي الله يعطيك صحيحتك. شحال ما كان الكمية تديري لي بحال هكا؟ شحال ما كان، واخا يكون حتى 20. ديري معاها. كنت وحيده صغيرة ولا كنت غير بوحدك. ديري لها بحال هكا. إيه. بصله. هي بصله طابت بوحدها غادي. هي سميتو ياك هنا الحلبه دارت ثلاثة شوية د المرقه ياك، ها هي تطيب بوحدها تا تسلقات. ها هي رمات البصله على المرقه منين حيدات الفروج ياك يا فوزيه. هاد المرقه تبقى، علاش كنديرو هكا؟ باش تبقى المرقه ثقيله. ها هي. هانتوما. لا لا باينه، الله يعطيك الصحه باينه. شكرا شكرا شكرا. ياك الزهرة عجبك؟ كلشي مزيان، كلشي مصاغ. ايوا الله يخليك الزهرة، هادي راه لوسي كترحب بكم كلهم. الشلوح هادي التومه دابا. يا الشلوح هادوك. ودابا عاد ترمي الكاشيرات ياكي. ومزيودات. اييه نجبد لك هذوك اللي في ال congélateur. ها انت ما كدير المزاود بالحمر، قال لك ياكي هبطي هبطي فوزيه يشوفوا المزاود. انتم اختي المزاود قال لك بالحمر، ها ياك فوزيه واش كيجي داكشي؟ هانتوما عطيهم نوريهم. صافي دابا غير شوية تحيدي. لا تيطيب. تيطيب. تيطيب كلشي ونحيد كل حاجة نديرها بلاصتها. وان شاء الله نتلاقاو معكم في البريستيج ياك في القصاعي ان شاء الله. يا دابا شنو غترمي فوزيه؟ رمي مطيشه غير ثلاثة ولا جوج. ثلاثة ولا جوج حكاتهم. علاش؟ باش ما تدخلش في المعدة. باش ما يضرش وباش كيجي حتى خاطر حامض. اي الحموضة. برافو عليك. الاخرى وعاوديها. ديري معلقه صغيرة ديري بها، هي بتي. شوية. مازال هاكا. لا كحزي شوية باش دير البيض هكا. صافي دير. واخا تيخرجوا بجوج.